سامعين بالعجينة السائلة؟ إذا ما بتعرفي تعجني أو مستعجلة وما عندك وقت، تعالي أعلمك العجينة السائلة رح تعملي فيها أطيب وأسرع بيتزا، ورح تكون جاهزة معك بأقل من 5 دقايق. بداية رح نضيف المي الدافية، السكر، الخميرة الفورية، كتير منيح مع بعض، ونتركهم يرتاحوا 5 دقايق. هلا بنضيف بيضة بدرجة حرارة الغرفة، لبن الزبادي، زيت الزيتون، والخل الأبيض. نخلطهم كتير منيح. آخر شي حضيف الطحين وال baking powder والملح. بخلطهم كتير منيح مع بعض لحتى تتشكل عندي عجينة بيشبه قوامها قوام الكيك بس أتقل شوي. هلا بتركها ترتاح 5 دقايق. بهالوقت بشغل خبازتي من هوم إلك من فوق وتحت لحتى تحمى. مرتاحت عندي العجينة، بفرغها من الهواء، بصبها بصينية الخباز المدهونة زيت. هلا بنوزعها كتير منيح في الصينية، نوزع فوقها صوص البيتزا بهذا الشكل، نضيف الجبنة الموتزاريلا، رشة من الأوريجانو، إضافات تانية انتو بتحبوها. أنا ضفت لها فليفلة وشرايح من الزيتون والهوت دوغ وحطيتها بالخبازة. بعد ما سخنت خبزتها على أعلى حرارة حتى استوت من 10 ل 15 دقيقة، وقدموها وعلى قلبنا وقلبكم بألف صحة وعافية.